صحة فطوركم سي شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله، صحة فطوركم، طيب، صحة رمضانكم. Au début نحوسو نعرفو monsieur السايح شكون؟ Bon، السايح عبد الرحمن، bon، يقولوا في ال domaine sportif c'est دحمان، دحمان. Donc je suis préparateur physique جديد تاع السياسي، وين كنت مع مولودية الجزائر، شباب بلوزداد، شباب بجاية، الوحدة السعودي، والمكتوب جابنا دوك شباب قسنطينة، شباب قسنطينة. الحمد لله. Les premières données اللي هزيتهم من السياسي؟ الحمد لله، يعني كاين حاجة الاولى، يعني حظيت باستقبال ما شاء الله، يعني من les dirigeants، يعني المسؤولين تاع الفريق هذا الجدد هذوما، لانهم متحمسين على الخدمه. ولهذا كي حكيت معاهم عرفت باللي راهم يعني معولين على حاجة كبيرة ان شاء الله في هذا الفريق. وزيد en plus حاجة اللي حمسني لهنا، اللي باش جيت لهنا ثاني، معظم من اللاعبين اللي راهم في شباب قسنطينه خدموا معايا في فرق واحدة اخرى، من بينهم كاع حمزة بولندايس، عنتر بوشريط، امين اكساس، جغباله الغربي، كلهم يعني كاع خدمت معاهم déjà، وهذا اللي راح يسهلوا لي المهمة يعني تاع العمل ان شاء الله. طموحات والاهداف تاعكم من الفريق؟ انا ماذا بيا نروحوا بعيد ان شاء الله، نروحوا بعيد، يعني اكبر ممكن، ابعد حاجة ان شاء الله. كلمة الانصار تاع النادي الرياضي القسنطيني؟ لا، الانصار معروفين، يعني الانصار تاع شباب قسنطينه معروفين، ما عندي ما نهضر عليهم. يعني نقول لهم ان شاء الله يكونوا patients ان شاء الله مع الفريق هذايا، يساندوا هذا الفريق هذايا، يعاونوه، بربي ان شاء الله هذا العام يكون فيها خير ان شاء الله، فيها الخير ان شاء الله في شباب قسنطينه ان شاء الله، وهذا وعد ان شاء الله، يعني بربي، نهضر بربي ان شاء الله. ميرسي، بارك الله فيك خير. وفيك بركه.